وين فندقنا؟ لعن ابو الحر، رجعوني الرياض. رجعنا. ما بيرجعوني. ثم من جبت، شوفوا من جبت. I've dug two graves for us, my dear. Can't pretend that I was perfect, leaving you in fear. Oh man, what a world, the things I hear. If I could. طبعا وصلنا مطار دبي، انا قاعد صارخ عادي، مشهور اقصى حدودي. التاكسي اذا مع ايوكس ركبوا لي ورا. كلنا iPhone 7. صورك اليوم. تصورني؟ يرجى الاتحاد. السلام عليكم شباب، معكم بدر، هنا مقطع جديد. ترى تونا ما بدينا الجد. بديت في الجد. ايش رايك ناخذ شنطة احد؟ ناخذ شنطة تحت؟ قدام. والله نسرق، يمكن في فلوس. يمكن. ألعاب. يمكن في جوتشي. وجوالات. يمكن. نبي نضارب لو سمحت، ممكن؟ يلا. ايه، وراها مفتوحة، مفقوسة. Let's get it. مشينا. هلا، بالمطار. امزح. وين نروح يا عيال؟ اقرب مخرج بالنص. مخرج 13. هناك. اشتقت الرياض. ابو راس قاعد يصورني، انا قاعد يصورنا. اعطيك فلوس، لا تذل. طبعا اول شيء الحمد لله على سلامتي. الله يسلمك. امشي امشي. طبعا قررنا نروح بالمترو لان المترو قريب للفندق، 300 متر، صح؟ مرة قريب. فعشان كذا احجز فندق جنب المترو. بالضبط، ارخص لكم. والله سيد ترى. اما والله انت رحت وقلت له شوف عم نادوني. اما السالفة للبيع جدا. طبعا زي ما تشوفون احنا قررنا ناخذ المترو، وهذا اول مرة نركب المترو، فعشان كذا اقول لكم خذوا المترو ارخص لكم. يلعن ام التكنولوجيا. دايلر، ايش فيك يا اخي؟ طفشت. ليه؟ مترونا احسن من متروهم. Okay، طبعا وصلنا الفندق. الفندق. والله طلعت المحطة مرة قريبه الفندق، فبنمشي شويات. بس طولنا بالمترو. طولنا بالمترو، لكن احسن من ما تدفع 70 درهم، 80 درهم. دفعنا 100 ترى. والله العظيم تاكسي غالي، 500. توفير توفير. والله يا حر حر بشكل مو طبيعي، لكن والله الامارات جوها حلو. Ticket معكم؟ Yeah. Hell no، اصلا خلصنا ال ticket، ما نحتاج. اسمع الصوت يا حبيبي. والله يا جماعة. اوه، هي جاك شيء ولد. هذه بداية ال vlog. فوق، وين فندقنا؟ لعن ابو الحر، رجعوني الرياض. رجعنا. ما بيرجعوني، دبي مرة حر. حر ورطوبه. وش ذا؟ احس wow وجهي، احس اني حاط كريم. لا لا، عادي عادي، ما نبي تاكسي، اهم شيء راحة البال وسعة المحفظة. اهم شيء. انا اللي دافع ترى. اقول بعشيك. شكرا. عفوا. والله مسكين قاعد في شنطتي. شكرا شكرا. صور بس. شكرا دايلر، انت في شنطتي. هلا. رايكم نسبح؟ لا، وش نسبح؟ والله الحين جو، والله اي خذوا تاكسي، ما انصحكم القطار. شوف شعري انا. ما تدري يمكن. يحدثني عن طبعا وصلنا الفندق، شوف وجهي كله كله كني داخل بسونا، قسم بالله. الزبدة خلاص، جبنا المفاتيح، بندخل غرفة الحين. مسبح. بنوريكم كل شيء، ومسبح اخيرا، مسبح مسبح. ذاك اليوم رايح المقالة. كم غرفة رقم؟ ايه، يمكن هذه حقنا، جناح هذا خاص. تخيلوا هي اعطتنا مفتاح الغرفة رقم 162، المشكلة هنا مكتوب من 161 الى 68، مو موجودة غرفة 162. يمكن هذه غرفة سرية والله تودينا شكلهم مخبينها. تودينا عن ذاك اللي سويت عنه مقطع، اللي يلبس نظارة. 62. قايل لك يا thank you. Welcome, welcome. May I come in? Yeah, come. يعني شباب والله جميل. Finally يا جماعة. انا بعد صورني. شوف ماوكلي اعتذر. طبعا زي ما تشوفون وصلنا الفندق. طبعا زي ما تشوفون الفندق له مميزات عديدة، هو جاكوزي. wow رائع. لقد اشتريته عن طريق الانترنت. ب $10. السلام عليكم. اثنين كاتشب بطاطس. وهنا اذا جاوبكم الجن امزح. وهنا بترمي. هنا لو تبي تسوي شكشوكه الصبح ولا مقلقل ولا بقدونس يمديك هنا تسوي. ما في كحول. ما في كحول، انا وخرت كحول من الموقع. بتفاهم معك بعدين. اكبر من بيتنا. هنا يمديكم تشاورون تتروشون. واحد يسبح هنا وواحد هنا صح؟ ايه انا كذا اسوي. الله يشيلك. هنا انا بتفاهم مع بعض القوارض اللي معانا بالفندق. طيب يلا يلا اطلب. ثم جبت. شوفوا من جبت. من جبت؟ ايه تحسبوني اني جيت دبي لحالي؟ جبت معي حصيصه. wow. دخلتها من المطار. طبعا هنا نيكو، هنا نيكو بالحمام. باخذها معي دبي مول. بتشوفون اليوم. تحسبون بس جبت حصيصه؟ جبت ممدوح بعد. زي ما تشوفون حصيصه اول واحدة نامت، فحنا بنتركها. روح نسبح. بنروح المسبح. يلا زي ما تشوفون احنا رايحين المسبح. بنتسبح والله يا جماعة. نتسبح والله حر. انتوا شفتوا تو المعاناة اللي ده. يلا. ما انا ما يهمني. طبعا زي ما تشوفون احنا قاعد نسبح هنا مع بدر قاعد يمنتج ونيف قاعد يسبح. طبعا مسبح خايس. بروح اكمل سباحة انا. اول شيء ايش رايك بشبشبي؟ حلو السوشي. السوشي حلو. اسمع. الله حركة الموت الأخرى، أبي أموت. وش الشقلبة هذه؟ أحسبها من ضمن لا مو من ضمنه، بغيت اموت. وش ال look هذا؟ استاذ عزابيه. بغيت اموت شباب. أيوه كلمة قبل الموت. like subscribe favorite. طبعا المسبح طلع مسبح صغير okay، لكن يعني يمشي الحال وبس تجي الخروج. طبعا زي ما تشوفون احنا قاعد نتجهز وقاعد نتروش، وبدر هنا قاعد يكلم ال room service يبي كولا. إيه، انا ابي كولا، انا ابي كولا. الزبدة احنا بعد شوي راح نطلع وبس. هنا ناخذ دبي مول. مين حصيصة؟ ايه والله اصبر تبين تروحين؟ ايه تبي تروح. ياو يلا ناخذ دبي مول. مشينا. طبعا احنا الحين قاعد ندور تاكسي لان خلاص ما عاد بنمشي بالحياة ابدا ابدا. عقب سالفة اليوم. سالفة اليوم ومعنا سالفة اليوم ما في مشي ابدا. لا خلاص لا cancel. ابدا ابدا. شباب زي ما تشوفون ذولي الناس قاعدين يصورون مع سيارتي، ما اعطيتهم الحقيه انهم يصورون فيها. يا اخي مسوين يمنون. ايه مرة مسوين اخويا. احنا بتندم وهذا اخونا قاعد يدور ملابس. صح؟ صح. ايش وقت الحين؟ مرة. مرة يوم كنا بالرياض. الزبدة وصلنا تشيز كيك فاكتوري. المشكلة انا اتوقع ان ال line بيطول وبنقعد يمكن ساعة. اقل شيء اتوقع. ايش؟ وش هذا؟ صامولي. صامولي صامولي للعيال. Can I get baby chair? جبنا لها baby chair. baby chair قناتي بال description. قبل شوي واحد مر قدام حصيصه، okay حصيصه okay، اعطاها نظره قسم بالله نظره تقتل. شوفوا قوم. شكله حلو هذا صح؟ يجعلك تغص فيه وتموت. غدا كان شيء جميل جدا جدا والله جدا. صدق دايرة شكلها مطعم مطعم. موفق والله مطعم جدا. والله. عشان كذا اختيارك قوي. عشان كذا شو تقولوا لي؟ شكرا. thank you. شكرا بابا. باخذ حصيصه ونطلع برا عند برج خليفة. برج خليفة ايه صح. برج. High class, shawty's so bad. Hella swag, she got all these bitches mad. She the type of girl a nigga wish she had. She the type that if you get it, you could buy. Little shawty got her own and I like that. Hit the mall, she ain't worried about. the price tag. She got all these niggas, I ain't tryna wipe that. And the little nigga tryna pipe.